شيء فظيع جدا. أنا عايش بحروب 74 كنت خلقان، لهلا أنا ما سامع صوت انفجار مثل هيدا. Salim Kodssi and Rana, his wife, live in Ashrafi, Beirut, with their 2 children, Ilan and Dani. His kids are bright students at Musaidbi Adventist School, the oldest Adventist school in Lebanon. The afternoon of August 4, 2020 was another day at home for the Kodssi family until the unthinkable happened. ابني داني كان قاعد هون، أنا كنت واقف برا على البلكون لأنه طلع أول انفجار، أول صوت. Around 6 p.m. of that day, 2 explosions rocked the city of Beirut. A smaller one first, then a massive blast caused by 2,750 tons of ammonium nitrate stored at the port. This explosion sent waves of destruction throughout Lebanon's capital. وطلعت الكارثة، ما نسمع إلا تكسير وبواب وصريخ وشي مش طبيعي. ضليت على ثواني 20 ثانية اسمع ازاز وخشب وما معروف وصريخ العالم. صرت بدي هربهم من البيت وظهرهم لبرا على الدرج. نزلوا على الدرج، كسروا البيت، نزلوا على الدرج. شو صار؟ ما بعرف. These explosions created havoc in the capital. Hospitals already overwhelmed with COVID-19 and economic constraints received scores of injured people in a matter of minutes. نزلتهم على الدرج، بعدين اكتشفنا انه بنتي طلعت مجروحة بفخدها. وصلنا على الحي لتحت والكارثة كانت العالم كلها عم بتصرخ. شو صار؟ ما بعرف. البسوا اجنبي. مين ده؟ من وين؟ وصلنا لتحت، اخذتها على مستشفى الجعيتاوي. اكيد الطريق كلياتها عم نشوف عالم مدممة ورجال كبيرة وولاد صغار وإزاز. توصلنا على الجعيتاوي العالم منقحة على الأرض كلياتها. ما كانوا يقطبوا لي إياها، عطوني شاش قال لي لفلها اجرها واسحب فيها. رحت فيها على مستشفى الروم. قبل ما اوصل على مستشفى الروم ما قدرنا نوصل، صار يتصرخ العالم يقولوا لي روح خدها على غير برات بيروت. العالم كلها بالطرقات مدممه. رجعت جيت من الجعيتاوي على فسوح انا وياها مشي على الازاز. توصلنا لهون، تطلعنا دبدبنا اغراضنا، لملمت شويه اغراض، حملت حالي ونزلت على المزرعه، اخذتها على مستشفى نجار. للساعة 9 تقطبوا لي إجراء 14 قطبة. كان بهالوقت كل الوقت حاطين لمنشفة مشان ما تخسر دم، وعملنا لها إبرة كزاز برات المستشفى لأنه ما في، كان في حوالي 120 شخص بقلب المستشفى. يعني نهار أسود، نهار أسود. The Beirut blast has taken hundreds of lives, leaving thousands injured, and an estimated 300,000 people homeless. What does the future hold? اللي بريدوا لأولادي يكفوا علمهم هون ويخدموا وطنهم على القليلة، مش يطلعوا يخدموا بلاد برا على القليلة. يقول أنا لبناني بدي أعيش بهالبلد مثل ما بيي عاش، بس أحسن ما عاش بيي بدي أعيش أنا. تعرف الضنا شو هو؟ يعني الأولاد إذا بتسمع الفيديو تنفيس. Salim represents many Lebanese who are facing unbelievable challenges now. Hope of a better tomorrow is what keeps the survivors of this calamity still standing.